البنات غنشارك معكم شنو وليت كنعطي لبنتي من بعد ما تبارك الله قربت العام، يعني قريبه تدخل العام. اشنو وليت كنعطيها الجديد؟ بالنسبة لاول حاجة بديت كنعطيها هذا اليوغورت هذا ال organic. المهم انا كنت ضد الفكره، ما عمرني ما عطيتها دانون من قبل، يلاه بديت كنعطيه ليها دابا. كنحط ليها شي حويجات هكا في الدار باش باباها يعطيهم ليها، وجيت نشاركهم معاكم، حيت des fois بعض المرات يكون ما واجداش شي حاجة عاد يطيبها ليها، فكيعطيها داكشي اللي جاهز. كيبقى الراي ديالكم يحترم، عجبكم ما عجبكمش، انا غنشارك معاكم اشنو ممكن نعطيها. غتقولوا لي صحي ما صحيش، المهم انا دائما كنطيب لها في الدار، ولكن بعض المرات كنضطروا نعطيوها شي حاجة فحال ما هكا باش تلاهيها. المهم اول حاجة غنبدا لكم بها هي هاد ال apple juice ولا ال pear juice، شوفوا نتوما على حساب الذوق ديال وليداتكم. يلا بديت كنعطيه ليها والحمد لله ولات كتشربوا، يا اما كنديروا ليها في القرعة ديال الماء يا اما في الرضاعة. نبشركم راه بدات كتشد الرضاعة بهذا العصير حتى دارت العام. هضرنا على ال organic دانون يوغورت، كنعطيها هاد البسكوي هادو واخا هما ديال 3 سنين، غير مرة مرة ملي كتكون هكا كنعطيها شي وحيده تلاها بيها باش كيفتح ليها الشهية. وكنعطيها هكايا وحدين اخرين حتى هما organic snack. ووليت كنعطيها الحليب ال whole milk، واخا باقا ما كتبغيش، ولكن كنعطيه ليها مرة مره. هادشي اللي كاين، هذه هي تجربتي مع بنتي.